أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها ما شاء الله وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. ما شاء الله. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم هذا يومكم الذي كنتم توعدون. ما شاء الله. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيد. ما شاء الله. وعدا علينا وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ما شاء الله. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. ما شاء الله. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما شاء الله. أحسن. لا